بيان. الوغ اليوم غادي نبداو، غادي نصايبوا واحد الوصفه. هاد الماسك هذا ستان بروتين ديال الشعر اللي غني بلي بروتين وبلي فيتامين وبلي مينيرو اللي كيصلحوا للشعر كامل. يعني كان الشعر متضرر ولا محروق ولا يعني خاصو التغذيه، فهاد الماسك راه هو افيكاس. كيعطي واحد لافي زوين، كيرطب، كيعطي لا بريونس، كيغذي الشعر، كيترجع فيه الحيويه. عنده بزاف، يعني ستان برودوي اللي هو ميراكل. الوغ غير باش نستعملو شنو غنستعملو باش نحضروا الماسك ديالنا. غادي نحتاجو لافوكا كيف ما كنعرفوا هي عامره بالدهون الصحيه، بالاوميغا 3، بلي فيتامين بي كا ا. عندنا ياغورت هذا، اختاريت هاد الياغورت هذا حيت هو فيه 8 غرام ديال لي بروتين، يعني كثر، يعني لو دوبل ديال الياغورت العادي. وجوج البيضات، كيف ما كتعرفوا البيض راه هو غني بلي بروتين اللي كيصلحوا الشعر. زيت اللوز وزيت الخروع، وغادي نحتاجو نص كاس ديال زيت الزيتون والعسل. الوغ دابا نبداو نحضروا في لو ماسك. غنبداو بلافوكا. تقدروا ديروا اي ميكسور، وحتى اللي ما عندوش الميكسور يقدر يدير غير بفورشيت، ولكن الاحسن يكون ان ميكسور باش كيطلع بحال شي كريم. لافوكا راها مغذيه بزاف للشعر، عندها بزاف ديال الفوائد زوينه. انا فين ما شعري كيتكرفس كندير ليه هذا الماسك. صراحه هو ماشي، ما محتاجش انك ديرو ديما، غير مره في الشهر كافيه. غادي نزيد 2 معالق ديال العسل. بيان سور يكون عسل الحر. غادي نميكسي لو تو باش هاد لافوكا تخلط مزيان، حيت فاش كيتخلط مع الزيت ما كتبقاش كطحن مزيان. دابا غادي نزيد البيض. وغادي نميكسي كلشي. نزيد هاد الياغورت. هذا بيان سور يكون مصوص، ما يكونش فيه سكر. بعد غادي نزيد تقريبا 4 كاس ديال الزيت العود، ديال زيت الزيتون. غنزيد معلقه كبيره ديال زيت اللوز. غنزيد معلقه كبيره ديال زيت الخروع. تعرفوا الفوائد ديال زيت الخروع، النمو ديال الشعر وديال بزاف ديال الحوايج، صحي بزاف. صافي دابا غادي نخلطوا كلشي. كيف ما كتشوفوا ها هي لا تيكستور ديالو لامعه وكريمي، يعني بحال شي كريم.
هو صراحه زوين بزاف. انا اختاريت باش نزيد الويل اسونسيال ديال الغومارا. نتوما تقدروا تزيدوا اي ويل اسونسيال يعني كترتاحوا فيه. انا زدت هكا باش تكون الريحه ديالو زوينه. هاي النتيجه النهائيه ديال الماسك. ها هو كيبان لامع وكريمو والريحه ديالو زوينه حيت زدت فيه الويل اسونسيال. كيف ما قلت لكم نتوما تقدروا تزيدوا اي ريحه كتعجبكم اللي كتفضلوها. الوصفه الثانيه هو ستان كوماج. كيف ما كنعرفوا هاد الايامات ما كنمشيوش لا الحمام لا والو، الوغ اون بروفيت اننا نديرو كوماج في الدار. هاد لو كوماج راه فريمون افيكاس، يعني 4 ولا 5 في واحد. اونتي سيلوليت يعني انت الا كان عندك شي انتفاخ كيحيد. كوماج يعني ما تحتاج كاع دير الصابون حيت هو فيه كلشي. ما تحتاج دير كريم حيت هو مرطب وكيدير كلشي فريمون كاع الفوائد فيه. والعسل اللي هو صحي بزاف ومزيان يعني لابو ديالنا. دابا غادي نوريكم كيفاش غنصايبوا هاد الكوماج. غادي نحتاجوا البقايا ديال القهوه، يعني فاش كنقطروا القهوه كيبقى لينا دوك البقايا ديالها كنحتفظوا بهم في الثلاجه وهما اللي غادي نستعملوا في هذا الكوماج. غنديروا معلقه ديال زيت الزيتون، جوج معالق ديال زيت اللوز، ومعلقه ديال العسل. غناخدو اي باندوش يعني كنستعملو. غنديرو 3 ديال المعالق تقريبا. تخلطوا كلشي. هذا بيان سور راه غير بور لو كور ماشي ديال الوجه، غير الجسم فقط ماشي الوجه. كيولي على هذا الشكل. هذا الا درتوه ما تحتاجوش لا ديروا لا صابون لا والو ابري ولا افو. هانتوما غادي نوريكم الريزولطا من بعد. يعني راه فريمون كيرطب بزاف. ها هو ساموس يعني موسون كيدير رغوه بحال ان صابون. يعني سي ان فري كوماج اللي هو ناتوريل. سوف كو يعني اللي كيبغي يعني يبقى 100% ناتوريل يقدر كاع يدير شامبو ديال لي بيبي غيكون حسن. ها هو الريزولطا اللي عطاني. كيعطي لابو واحد لا بريونس زوينه. اي بيان فوالا هادو هما لي غوسيت ديال اليوم افون لا دوش. هذا كتستعملوه
يعني ساعه قبل دو بريفيرونس كتابليكيو، يعني بحال كيما يعني غسله بغسله، يعني ماشي كديروا كله على شعركم، غسله بغسله هكا. ابري كديروا بابي سولفيغيزي، وهذا كتستعملوه من بعد ما كديروا الشامبوان سور لو كور، يعني ما كتحتاجوا ديروا لا باندوش لا صابون لا حتى شي حاجه، لا كريم من بعد، حيت هو كيدير هو كوماج كيرطب كينقي فيه كلشي، و اونتي سيلوليت. يعني الناس اللي كيديروا سبور راه مزيان، الناس اللي فيهم سيلوليت راه هو اونتي سيلوليت. حتى الناس اللي كيتنفخوا ليهم ايديهم ولا رجليهم ولا اي بلاصه راه هو كيحيد كاع دوك الانتفاخات، كيقضي على لا ريتونسيون دو لو.